ومرحبا بكم معايا فيديو جديد من امال كويزين. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا طريقه صنع العسل في المنزل بطريقة سهلة وبسيطة ومكونات مضبوطة. وهذا العسل كيجي خاثر وناجح 100% وفيه اعشاب منسمه اللي هي صحية. تابعوا معايا الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم. عندي هنايا شوية ديال الزعتر، عندي شوية ديال الشيح، اليازير اما يابس ولا طري، فليو، شوية د فليو، جوج قوالب ديال السكر. عندي هنايا عويدات ديال القرفه، شوية ديال القرنفل، واحد 20 حبه القرنفل تقريبا، وحامضه مقطعه هكا des tranches، حامضه وحده، وعندي 3 ايترو ديال الماء. بالنسبة للمرحلة الاولى غادي ناخذ هاد الاعشاب هادو المنسمه، الشيح والزعتر، اليازير وفليو وايترونس د الماء، غادي نديرهم فوق العافية غير يبداو يغلاو ونصفي داك الماء. منين نصفيه كنعاود نرجعو في القرعة د الماء، كنشوف واش باقي عندي ايترونس ديال الماء. الا كان ايترونس نقص، انا خديت قرعه سيدي علي فيها ايترونس، الا كان الماء نقص ايترونس كنزيد نضيف شوية د الماء. كنعاود نرجعو في الكوكوط اللي غادي نطيب فيها، كنهرس القوالب ديال السكر بجوج وكنضيف ايترونس اخر ديال الماء، هي 3 ايترو ديال الماء، وكندير الحبات ديال القرنفل والقرفه والحامضه ونديرهم في الكوكوط، نسد عليهم. منين تبدا الصفاره كتصفر كنقص على البوطه le minimum حتى كيبداو غير دوك العوينات، وكنخليهم يطيبوا اقل مده 6 السوايع. من بعد 6 السوايع عاد كنحل عليه، ومن بعد غادي نقول لكم كيفاش نعرفوا واش العسل طاب ولا لا. نبداو في الطياب. دابا غادي نحيد هاد السكر هادو حيت هما الاخرين. غادي ندير الاعشاب المنسمه هما الاولين. درت اليازير، الشيح، الزعتر وفليو. غادي نضيف عليهم ايترونس ديال الماء وغادي نديرهم فوق العافية غير يبداو يغلاو نصفي الماء. في الوقت اللي الاعشاب المنسمه كيطبخوا كنهرس القوالب ديال السكر. السكر ها هو قطعته، الاعشاب المنسمه ها هما طبخوا مزيان، غادي نصفيهم دابا. منين عبرتو لقيتو باقي ايترونس ديال الماء، ما نقصش، ما غاديش نضيف الماء، غادي نعاود نديرو في صفاي رقيق ونكبو فوق السكر. غادي نضيف ايترونس اخر ديال الماء. العويدات ديال القرفه، قرنفل والحامضه، حامضه وحده. غادي نسد عليهم، ندير الصفاره. منين تبدا تصفر الصفاره نقص العافية le minimum حتى يبقاو غير العوينات، ونخليهم اقل مده 6 السوايع. هو العسل انا خليته شي 8 السوايع تقريبا حتى ولا الحامض مذهب بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، والعسل كيتقال شي شوية. انا غنخليه حتى يبرد تماما عاد نوريكم النتيجة النهائية. هذا هو العسل. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا لنا j'aime la vidéo وتابوناو معايا في la chaîne ديالي على اليوتيوب امل كويزين و la page فيسبوك، وشكرا على المتابعة.